صباح الخير. بصوا كده ورايا، شايفين اللي ورا دي بحيره. عرفتوا احنا فين؟ لسه. طب لو قلنا ان اللي وراها ده المقطم، وعشان نسهلها اكتر الناحيه دي بصوا القلعه. طب القلعه والمقطم والبحيره هي بحيره ايه؟ سهله، بحيره عين السيره. بصوا قبل ما اتكلم على اللي قدام البحيره، عايزكم تبصوا بصه بس كده البحيره بقى شكلها ازاي. بصراحه تحفه. ايه بقى اللي قدام البحيره؟ بنعدي عليه كتير جدا ولا واخدين بالنا منه. متحف الحضاره. طبعا وزاره السياحه والاثار مشكوره، خلتنا نخش نتفرج على المتحف وهم لسه بيوضبوا فيه عشان يستقبلوا المومياوات الملكيه اللي خارجه من متحف التحرير لهنا. مومياوات الملكيه اللي فيهم مومية رمسيس الثاني. رمسيس الثاني اعظم ملوك التاريخ. المكان ده لما نخشه هنتفرج فيه على، مش هنتفرج على معروضات اكتر ما هنتفرج على طريقه عرض، ونتفرج على تقنيه، ونتفرج على متحف الحضاره بتاعتنا اللي هي احنا بنقول مصر مهد الحضاره. وفي مخنا ان احنا حضارتنا من الفراعنه. لا، احنا حضارتنا من قبل الفراعنه. احنا هنلاقي قطع جوه من 30,000 سنه، من 50,000 سنه، يعني اجداد الفراعنه. هنخش نتفرج على متحف الحضاره اللي هو بيني وبينكم اكتر من متحف ونحكي. بصوا بقى، دي طبعا احنا يعني شايفين كراتين وحاجات عشان لسه يعني، بس دي قاعة العرض المركزي، المين هول. طبعا هم يعني دلوقتي عمالين يوضبوا ويفتحوا ويحطوا ويظبطوا الكراتين ويشيلوا حاجات وكده، بس يعني بصوا المنظر. انا عايزكم تبصوا على الاركيتكتشر، وتبصوا على الازاز، وتبصوا على يعني الشغل، تقسيمة المتحف، والقاعات كبيرة ازاي. وبصوا من فوق كمان، هرم مقلوب. لكن الاضاءه هنلاقيها في الجوانب، في جوانب الرينج دي من فوق. تمام. ولكن الهرم نفسه ما فيهوش اضاءه. دي ايه؟ اللي احنا شايفينه قدامنا دي شاشه كبيره. دي شاشه يا جماعه، دي شاشه على الارض دي شاشه، وممكن نمشي عليها وهي شغاله، ما فيش مشكله خالص، عشان دي بتعدي على قاعه بالظبط، المومياوات. تمام. ودي ما يدور، ودوت دي برضو شاشات داير ما يدور، وهيبقى عليها تايم لاين للتاريخ المصري. والشاشه نفسها يبقى موجود عليها فيلم بيتكلم عن نشأة الارض المصريه وتطورها. المفروض الفيلم اللي بيتلعب دي الارض، يعني دي الكره الارضيه اللي بتلف دي هتبقى موجوده في الحته اللي هنا دي وهيتلعب عليها الفيلم. وعادي ممكن تمشوا على الممشى يعني. وفوق ممكن تورينا التايم لاين يا استاذ سيد صلاح؟ اهو التايم لاين فوق اهو، في الرينج اللي موجوده فوق ديت حوالين الداير. يعني التايم لاين ده هيبقى على الرينج ده. دي ايحاء وحاجه مختلفه تماما، مش هتشوفوها في المتاحف المصريه غير في المتحف الحضاره. إيه ان شاء الله. ده سفينه فضاء. انا واقف في سفينه فضاء. فدي الليد سكرين اهي، دي اللي هيتعرض عليها الفيلم، وداير ما يدور ليد. وانا كنت واقف هنا وانا بصور لكم، كنت واقف هنا. وادي الهرم المقلوب. يعني انت متخيلين انت هتبقى داخل قاعة المومياوات، ماشي تتفرج، واللي فوق بيتفرج، وبعدين نخش قاعة المومياوات. يعني المومياوات اللي هتبقى موجودة هنا رويال ماميز، يعني مومياوات تحس كده. بصوا، it's the experience. احنا كده داخلين جوه مقبرة. بصوا the experience. we're going down، نازل تحت، داخلين جوه المقبرة. طبعا هي مش مقبرة بجد، بس يعني هو الإحساس كده إنك داخل جوه مقبرة. بصوا، طبعا السلم الناحية دي وفي رامب. المومياوات كلها هتبقى معروضة هنا. بصوا بقى، انا سألت على المكان اللي هتبقى فيه الموميا بتاعت رمسيس الثاني. موميا رمسيس الثاني هتبقى هنا، وفي ظهره بقى التابوت. يا جماعة اللي انتوا بتشوفوه ده محدش شافه قبليكم.
بصوا حتى السقف معمول واطي عشان تحس انك انت تاخد الاحساس انك جوه مقبرة. وسكرين بروجيكتور. ده اوفر فيو للقاعة. بنيجي نلاقي هنا بصوا شاشات عرض، هي واحدة بس اللي شغالة، شغلوها لنا مخصوص، وتحتيها المعروضات بقى. بصوا يعني ده بريفيو، يعني التكنولوجي اللي هنا وطريقة العرض مش موجودة، ودي لسه دي قاعة العرض المؤقتة. لكن ده نموذج للعجله الحربيه اللي استخدمها المصري القديم. اللي هنا في فيلم بيوريني ازاي تم صناعه العجله الحربيه ومكوناتها، وبعد كده ازاي المصري القديم استخدمها في الطرق الوعره اللي زي ما احنا شايفينها قدام حضرتك دلوقتي. الفيلم هذا من انتاج متحف الحضاره وحاجه تخص متحف الحضاره. هايل. ليها مجموعه من الافلام اللي الزائر لو جه مثلا مع نفسه ممكن يشوف فيلم على الشاشه بيتم يشوفه. بيشوف يعني الفيلم على الشاشه يعني مثلا ويتفرج على السكرين دي، يشوف الفيلم اللي هو فتحه من على التاتش سكرين زي ما احنا شايفين. هو استخدام التكنولوجيا في المتاحف ان شاء الله في متحف الحضاره مستخدم بشكل كبير جدا. بصوا بقى، دي مزبغة من العصر الفاطمي، يعني 1000 سنة تقريبا مثلا. يعني دي غالبا ممكن تبقى اجدد حاجه موجوده هنا. الميزه بقى طبعا هنا بصوا الاواني كانوا بيحطوا جوه الصبغه ويصبغوا وكده. بصوا الميزه بقى بتاعت المتحف ده، من الميزات بتاعت المتحف انه ده متحف جواه موقع اثري. يعني المزبغه دي ما اتنقلتش من حته، دي كانت موجوده هنا، موجوده. طبعا احنا هنا فوق الفسطاط، يعني عاصمه مصر الفسطاط، احنا هنا فسطاط فمليان اثار، فدي الاثر ده موجود في المتحف، يعني ما اتنقلش، ده موقع اثري. بصوا المزبغه عامله ازاي، حاجه رائعه رائعه. شفنا اللي شفناه، ما شفناش كتير، بس اللي شفناه مختلف في كل حاجه. يعني ما شفناش اثار، بس شفنا طريقه عرض، شفنا امكانيات موجوده ما كناش نعرف عنها حاجه، شفنا مكان. المكان ده مش بس متحف، اللي يقول عليه متحف بس يبقى ظلمه، عشان المكان ده مركز ثقافي، المكان ده متحف، المكان ده ملتقى، المكان ده فيه حاجه انا حسيتها ما حسيتهاش في المتاحف التانية. يمكن عشان طريقة العرض، يمكن عشان الإبهار التقني، كل حتة معروضة حسيتها مش داخل كده مكان كله زحمة، لا، حاجات معروضة، ومعروضة بمعرفة، بنو هاو، معروضة بفن، معروضة بذوق، معروضة بحرفية. أنا لما دخلت المكان ده حسيت بحاجة، حسيت بروح مصر، بجد حسيت بروح مصر. تعالوا المتحف ده واتفرجوا، ولما تخشوا وتحسوا باللي انا بقوله، تحسوا بروح مصر، افتكروني. صباح الفل.